التنقل كان صعيب، لقينا العديد من الصعوبات باش وصلنا لهنا. وكنا نعرفوا اللي كونه مقابله ضد سيمبا مقابله باش تكون صعيبة ضد un adversaire اللي خلق العديد من المشاكل لعدة فرق كبار هنا في افريقيا. ما فماش برشا فرق هنا جابوا هزوا les 3 points. دخلنا بفكر اللي كانوا بروح الانتصار. الملاعبيه كانوا يقاتلوا، كانوا appliqués، عملوا un grand match sur le plan tactique، sur le plan physique، و surtout كانت فما ثقة اللي قادرين باش يجيبوا les 3 points. شفتوا اللي كانوا البونت الاولاني جاي بعد عمل جماعي كبير، réussite كبيره، حافظنا على الهدف هذاك. كنا عارفين اللي هما باش ياخذوا اكثر risque ويخليوا مساحات كبيره. الحمد لله عرفنا كيفاش نتصرفوا في الاوقات الضعيفة وكيفاش نستغلوا الاوقات القوية نتاعنا. Bravo les joueurs، عملوا مقابله كبيره، مقابله كبيرة على المستويات الكل، الجانب البدني، الجانب الذهني، الجانب التكتيكي، و surtout المجموعة الكل كانوا جاهزين.